السلام عليكم، اش اخباركم خوتي خواتاتي؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. رضا ولد شنويه، وكما العادة المسلسل مع عريوده الام ديال ندى حاسي مازال ما سالاش. كيقول لها انت سبيتي لي الام ديالي وانا ما عمرني نسب لك الام ديالك، واخا الام ديالك راها فاعله وتاركه، ولكن انا حاسه بك انت كتغيري من الام ديالي، كتغيري من الشينويه، فما عندي ما نقول لك. كيقول الناس حذاري ثم حذاري، ردوا بالكم راها كتسحر ليا على حريوده، وكتقول كتستعين بشي واحد سميتو ولد عيشه، راه كينصبوا على عباد الله. كيقول لها عاود اسرارك حتى الغدا وتسنيني غادي نحط لك كلشي في السطل، وان شاء الله اللي جا غادي يطل. فاش غادي نقول لكم اخوتي، تيقول لها باللي انتي خانزه السدادر، خانزه الركاني، خانزه الكرسون، ما خلا ما قال لها. وتيقول لها لو كان هاد بيت الناس يهضر كان غادي يشهد عليك، ولكن راه مع الاسف راه هو مجرد جماد ما يمكنش ليه يهضر. هادشي اللي كاين. السلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.